هاي جايز، كيفكم اليوم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم عنا مثل ما شايفين بالتايتل تشاينيز فود، وانا عملت على اساس اللوك تشاينيز، بس هو يعني هي كانت النية انه اعمل لوك انه تشاينيز هيك صيني، بس هي طلع شوي كارف على سبانيش، بس اتس اوكي يعني انتوا بتتفهموا انتوا بتتفهموا الموضوع. هي اخطاء فنية بتصير ب اي موفي كبير او اي مسلسل، فذات فاين. يعني المهم طلع يعني اللوك حلو، ما اشبه شيء، يعني انه على اساس انه تشاينيز لوك كارب اللوك شوي على مضيفة طيران، بس whatever. اليوم عنا كله اكل تشاينيز، كله اكل صيني. عنا نودلز، وعنا سامن باربيكيو سامن، وعنا شريمب، وعنا هون ديب فرايد فيش وتشيكن وينجز. دقيقة لفرجيكم اياها مظبوط لانه مو طالعة. وهون عنا هاي الداك سموك داك، شو اسمه، لحم بط. هذا لحم بط اوكي. هون شغلات الخبز، هاي ديب فرايد دوغ ستيكس، وهاي اسمها دمسم or something دمسم I don't know. سيسمي بولز، هاي كمان بسموها دمسم or something، بس هاي للسويت. يلا خلونا نبلش، انا كتير جوعانة. I deep fried fish. نجرب الشريمب كمان، هذا فرايد الشريمب. هاي هي الفرايد دوغز. شو رأيكم بالتسريحة؟ عجبتكم؟ يلا نجرب هاي. هلا هاي ديم سم يمكن اسمه، نفس الطعم بس اكتر sweeter than this one. هلا اذا كنت مس اليوم اتس اوكي، لانه الاكل يعني ما بيتاكل غير هيك السمك so nice. قديش بحب اقرا الكومنت والمسجات الحلوه اللي بتبعتوا لي اياها، كتير بنبسط عن جد. احيانا واحد بيلاقي دعم وبيلاقي محبه وبيلاقي هيك انه واحد مآمن فيه، شخص غريب ما بتعرفه، ممكن تلاقي الدعم والمحبه وهيك بيآمن فيك اكتر من اقرب الناس لإلك، يعني اكتر من اي شخص ممكن قريب منك. وهذا الشخص على الرغم غريب، ممكن ما بيعرف بس اسمك او بس شكلك، يعني بس بيعرفك من خلال هالشاشة هي، بدون لا مصلحة وبدون تفكير وبدون ولا شيء. عن جد هيك واحد بيحبك بس لانه بيعرف شوي من شخصيتك، بس لانه بيعرف شايفك. قديش حلو هذا الشيء، كتير حلو وكتير يعني بنبسط
لما بشوف المسجات وبشوف الكومنت وبرد عليهم، يعني something بستمتع فيه عن جد. ما بعرف ايش ما عم تعمل فوكس الكاميرا. هذا محل تشاينيزي، اول مره بجرب منه اكل، قلت لنشوف. بتحبوا الاكل الايجن بشكل عام ولا بس الاكل العربي؟ انا one of my favorite food هي التاي فود، وكمان الكوريان فود طيب، بس التاي فود كتير طيب. الباد تاي so yummy. بس هذا الاكل تقيل ولا يعني تقيل، ما بعرف كتير، يمكن مكتريله زيت، ما بعرف I don't know so heavy يعني شبعت. نزلت امبارحيات ولا اول امبارح، يا امبارح واول امبارح كمان صورة جديدة على الانستغرام تبعي، روحوا اعملوا لي لايك وفولو ويكتبوا لي هيك شي كومنت حلو، هيك تغزلوا فيني شوي مشان انبسط you know. خلينا نجرب هدول السويت السesame balls. طيبين. هلا اكثر شي بصراحة عجبني من هذا الريستورانت اللي طلبت منه من المعجنات، عن جد كتير طيبين، يعني كلياتهم طيبين، ما في ولا وحدة ما كانت طيبة، بس الاكل اتس اوكي يعني بيتاكل. شو اسمه السامن كان طيب كتير، الباربيكيو سامن كان كتير طيب. التشيكن وينجز عادي، الشريمب ناشف شوي، هاي لحمة البط الداك منيحة بس كمان شوي ناشفة. انا خلصت شبعت الحمد لله. ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو، ان شاء الله تكونوا حبيتوا الستايل الجديد تبعي، الستايل تبع التشاينيز ستايل، او مو تشاينيز ستايل، هو something بيشبه التشاينيز، بيشبه بيعطي لاحة، يعني بتقول ها ممكن تشاينيز ستايل بس انه حاولت، هي اهم شي النية، انه اهم شي انه واحد بيحط نية لشغلة وبيحاول وبشوف انه اذا رب العالمين كتب له انه بينجح فيها بينجح، ما بينجح بقى
شو بدي اعمل، خلص انا عملت اللي علي وحاولت اعمل لكم شو تشاينيز ستايل وما بعرف شو. ان شاء الله تكونوا حبيتوه، وان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو، وان شاء الله عجبكم الاكل. لا تنسوا تعملوا لي سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس وتحطوا لي كومنت تحت واعطوا لي ثامز اب، وبشوفكم الفيديو الجاي. Love you guys.